سلام سلام كوراتن فتواتنا channel ቤተሰብ ደቂ ዓበይቲ ወይ ሓሚኒኹም ለይ ያው ኣነ ሰላም የእግዚአብሔር ይመስገን ንስኻትኩም ድማ ሰላም ክትኾኑ እናተመነኹ ናይ ሎማዓንቲ ዓበይና ዘለና ከምቲ ትሪእወለኹም ደስ ልብል ጽሞና ዝኾነ ቦታ ኣብ ከተማ መቐለ ኮይኑ ሰብዓካሪ ልክትነብረሉ ደስ ይለከና ጽሞና ክብለኩም ከለኹ ጃዕጃዕታ ይብሉ ኣብ ሰብዓካሪ ብጣዕሚ ደስ ልብል ከባቢኡ መንደሩ ሰፈሩ ተመረራጽ ኮይኑ ሕዝ ሰዓት ልክትነብረሉ ኣብ ዲያስፖራና ኣብ ሰብዓካሪ ኮይኑ ከምቲ ትሪእወለኹም ደስ ልብል ቦታ ኢና ብዙሓት ሕዋተይ ድማ ኣብ ሰብዓካሪ ጠይቕና ነፃ ቦታ ድዩ +1+2 ወይ ተሃደመ ወይ መሸሸታል መልእኽቲ ታሕታዊ ታሊኪ ሓበሬታ እስኪ ኣምፅልና ዝበልኩምኒ ናትኩም ሕቶ ተቐቢለ ያው ሎማዓንቲ ሒዘልኩም ደበኽ ኢለለኹ ከምቲ ትሪእወለኹም ደስ ልብል ቦታ እዩ ግን ኣብዚ ኣልነግረኩም ሕዋተይ لمنتاي لايك ريت قورلي لايك سكغورو شير سكغورو شير سلالي تقبر لهم منم يوتيوب قساقس يخالي حق من نغارنا كم تشتريني انا يا كل غزيه سلبوت حواريتا يلمصنا اندحر لايك غيرهم كل غزيه ون يمصكم لخنبي صورهم رئي يبلهم دحر وصيهم لايك لغورهم منم تعمركم مصكم اي خلي فيديوهاتي برغص ياو سراح سلبزح لبلني اراعي مع التسلسل مع يلق لهم قدمي لها معلتاو يلق نير حزين سراحي بزو وحسل الخونه ያው መጀመሪያ ነገር ላፍት ስራሒና እንተንብልና ከንትሪወለኹም ዛውዲ እዚ አክሰርሕ ኳሲ ተሓቢ ላፍት ዘወሪለ ምናምን ያው ሓምዚ ክትለቀ ዘሊኻ ቪዲዮታት ለ ጽሙና እዩ ዘድልዮ ምክንያቱ ሓደ ኮፕራይት ስለልሕዘካ ናቱ ይጠራራናቱ ይዘረባናቱ እንትን ስለላዓተካ ማለት እዩ ጽሙና ኣለኩም ለኹ ስለዚህ ሕዋተይ ከምዚ ገይረ ካብ ሰዓተይ ናብ ሰዓተይ ካዛ ሰዓት ካዛ ፍርቂ ሰዓት ካዛ 10 ደቂቃ ናሰርኹና ሰራርኹ ይርሰርሕ ለኹ ቪድዮ ሞ ላይክ ጎርሊ ፕሊስ ያው ከምቲ ትሪእወለኹም ቪዲዮታተይ መጽእኒዮ ዛቦታ ልትሽወጥ መጽእኛ ማለት እዩ ከምቲ ትሪእወለኹም መጽእዩ እዚ ቦታ እዚ ማለት እዩ ሓደ ተሃድሙ ኣብ ታሕቲ መሸሸታ ሞሉ ኣርማትራ ሞሉ ያው መበል ካልኣይ ኮለናት ጠጥቆ ብልዩኒዮ እዚ ታይ ይባሃል ሓደ ህዱም ይዝባሃል ምናቱ ሓደ ህዱም ኮለናት መበል ካልኣይ ጠጥቆ ብሉ ጋዲፍዎኒዮ ከምቲ ትሪእወለኹም ደረጃ ይኹን ግዛዕ ሁሉ ነገር ኣርማትራ ሞሉ ተዘጋጀ እዩ ኦኬ ላብ ሰፈር ሆን ታይ ይመስል እዛ ቪዲዮታት ሲ ሁሉ ዝይለሎ ኣብዛ ናይ ሰብዓካሪ ተውዕልያ ሓሊ ቪዲዮ እትኾይ ተረዲሆኒ ያው ቦታታት እንድሕር ክለቅለልየ برجس زابوتال شوت بتاعي لريكم بي خلي بليتات يستيا إذا أجد ناس عكر لزال شوت مأتوية موتية ببيهون سرقة ببيهون أنفت ببيهون مرا كل زي نايو كباب الحزيو كم تروي لهم سلزي بعد سلاسة من قد له بعد إسرا من قد له كم تروي لهم وزي بعد إسرا من قد له حزتيا زابوتانا بالتعمي يادستل ونتحق من نجار أتم قرشي لكم بتري عبد ياسبورا زلهم هذا ساعات كواك إني ناس سدت وين حبت اللي سبت عروميتي اليوم أو خالي لهم إن يشتن حوش اللي بلا قرشي زابوت هذه أبتشاك يتغنطرهم سواء عكر حزي حد سبل له سواء عكر سباويا سواء عكر سمتين نبر الله سواء عكر استعينان إينان ولنا كعصرت سؤال خالي ربح وتهات حسخة حنتي سواء عكر تولز حنت حواتي حنت سئلان نقص بلت درق بلت دسي لك لك تنورلو سؤالو نفاس لبكنا عصا عكار منبر مالت بتعمي يدسلنا بتلي المنوريا نجركم يوم مجمرة بريك أتكلموا عصا عكار لك تنورلو عبد ياسبرا زر الهيوت بتعمي في الليل بلا سلازي كافتي سؤال خالي رب حلتميت سلستميتي كافتي حادة سؤال خا ليه نجر بوتها كتجفت وزي الزبوتها زي بتشاك يقدرهم لكم لهنا بعال جزع بعال بوتا كم تدريوا لهم عصا عكاري قطا سم خرب على تحلف ذا سا عكاري زي عيرا ود عندنا يبلي تردوكم دو اولخون هوانهم سمهم تتحللوا ذا حشوا ترغفتني اذا بوتا تريوا لهم دو الى مصحنا يا مالتي ذا حشوا انا خاليو ذا حشوا انا خاليو اني لول كل ذا بوتا انا بچا مجمريا تهاديما كاو كلنا تطويلو امنجيم غنيو درجو منامن كل ነገር ተወዳዲ ስለዚህ ቡሊኮት ካለው ወዲው ተخفافل دي يغزال غزا تيلكمني اي تخفافلي كم تريوا لهم هاي لينو تريوا لهم ده ازي زبوتا ازي هو كواوي خزي يمثل ريو كواوي زي يمثل موتوي موصيو مدقعفو بدحريتو كل نغرا زبوتا زي ناي ايانا تسعكاري ريو من قد لزي يمثل خزي زي بعد 10 من قد بوتانا بيانيا بزي ايانيا تردوهم ده بزي ايانيا بيد مسكانا مالتشو ريو لا بيد قرانا ايانيا تابوتانا ما بيد قرانا ايانيا ريو زي كله ناي صرقال حازه ناي منكويو ناي كل ነገር ناي مؤتوي ناي موصيو دحريتو قدميتو خاليصوم للاخليومنا كم تريوا لهم ناي سبعكاري بطعمي دس لبل بعل غزاوي بعل بوتا دما 4 نطبي خلت دردر علويو
ተደራሪትኩም ደ ተወርድዎ ትኸሉኹም ኢናኒዮ ቁፅሪ ስልክ ክሓድገልኩም እየ ትገዝኡ ሕዋተይ እንድሕር ሓሊኩም ምንኹም ግዝኡ እዛ ቦታ እዚኣ ብቻ ከይተቆንጥረልኩም ትማሊ ቆድ ትማሊ ኣብ ዓድሓ መጨረሻ ታክሲ ኢለ ነይረ ያው ብዙሕ ሰብ ይደውሉ ሓቀል ምንጋር ብዙሕ ሰብ ማለት እዩ ስለዚህ ሕዋተይ እዛ ቦታ እዚኣ ለ ከይተቆንጥረልኩም ብጣዕሚ ቆንጆ ቦታ እያ ኣትም ትደውሉለኹም ንገዚእና ኢልኩም تجوز كلهم بوتاليا سوهم حيزهم اللي فلت سب حيزهم مثل اللي كتقوا كلهم مهناتو بس حس ساعتكم تقولوا لهم عدنا حبر ينيو تجري تعمل خلاي تجري يا وصيانيا تيلويني حسب تيلويني نقد تيلويني بلعتي بقى بنجرجر ينيو انا زي لك نغركم تريوا لهم مننا زي الخام النجار اكو خبيت هنا كين عدنا يرق له هيوت بقى بتعمي انتن خاويدني عاد لبله بوتو مشاط بوتو لترمودا ماكينو يكون بوتو يكون مريت يكون تراح لتري عجانا تهاله يمودا بزي حنيو مشط على بتعمي بزي حنيو انا زغير منسي حق من نجار حواتي زطعوي كزادر لخي بس المساله سرحهم سيل متى يوم الشوط ولو لتريا الشوط يلولو بطني يقرم لك زبوتا زي المسل سي كتعيون كوجز زي شيء مصاي كاوسي يفرح حدا سوسي ቆንጆ ቦታ ከሸከለስ ወይ ዓድና ሰላም የለ ይብል ናማኒ ቆይ ብትኸክል ምክንያቱ ቦታ ከዘይ ተመኒኻ ኢኻ አትሸጠልኻ ተመኒኻ ኢኻ በሰርሕኻዮ አውሉ على ድኻምና ኃይልና ብዙሕ ነገር ልፈሰሰ ነገራት ይቅርዶ እዚ حميد ولا 140 ገዛታት 70 ካሬ ሃምዚ ዲያስፖራ በጣም ቆንጆ ቦታታት ልተዋሃለ ቆንጆ ፎቃትና ተሰርሐሲ ብዙሕ ነገር ይወድዩና ስለምታየም ልሸጡ ወለው ይለስ ለዓለ ሲሐዝን ተበሊሰ ተረድኹም ደሕዋተይ ስለዚህ ታይክ ብልደልያ ኣብ ዓድና ከም ዝልወልኩም ትማልታት ለይለኩም ይላ ነይረ ቪድዮ ብዙ ሕሰብ ይስደት ልወጽሎ ለወለድ የቸገርሎ እዩ ካላይ ነገር ደሞ በቃ ብናጽ አምጽዮም ህፃውን ተወሉ ደቂ 15 ደቂ 16 ዓመት አምጽዮም ብናጽ አይና ንወስደክን ኢሎም أمتيوم عبي من ينلحن قلوات نحن نساء نحن نتزبطا نتزوط ودي هون قالي هون بزي قدس كل سوي شوود لي عدنا زي المنيو الولاد يجنكتك ولادها كفتالو كل نجر بروسس للنجر انتي مسلكم حواتي بقى عدنا سي بحامل لزي وتعيل شوود له بحامل لزي بقى إنه تعيك بالدريه مجمرة نجر عدنا سلام يفتر لنا جني غيلنا زلمو سلام يورد لنا سلام يكبر لنا سلام ندحر لي كل نجر حاوي حسر إلاتينا مجمرة رأس نجارة سرح حي شكل حي قرش حس حي جزء سرح حي منم ترجم يولي مجمرة نجار جي نقدم سلام تهلو كل نجارة اللي نايلو ما عنده ديزات مثل نيراب خلي وديس كعكن مثل السنايدة كعبيت وياه شير لايك ناقوركم أتو زابورت هذه أبيتشاكي تنطرهم مالتي كبعض مغريوة مالتينا وتصلك كحد كلهم يا دولهم بدن بجيرهم كتحتو تخليهم السنايو